السلام عليكم، صباح الخير عليكم، azul fellawen. قبيله طاحت la lettre هذا تاع هاد député هذايا طيب مقدم، député تاع RND، ex-député تاع ولايه تاع تيزي وزو، يدير يبعث للوالي يقول له يا ودي سيد الوالي، كان terrain تاع JSK هذاك اللي موح شريف حناشي، les hommes تاع JSK رجال الله يرحمه ويوسع عليه، اللي جابوا ال club باش يستنفع به ال club. Bien sûr شباب القبائل سيو باش يديروا فيه تما un centre de regroupement، ما يقدروش parce que كاين des problèmes viabilisation. المهم ماشي هذا هو ال problème. انا ال problème تاعي هاد député هذا اللي كيما نقول لك normalement هذا كي كان في وقتها، كي كان يخدم مع ويحيى، كي كان الوقت jamais يضربوا باش يجيبوا terrain JSK ولا يجيبوا حاجه. كي تجوا تشوفوا نتوما دوكا كاع les clubs عندهم كاع des terrains وبنوا، راهم يبنيو، l'USMA تبني، مولوديا راهي بنات، CRB راح تبني، كاع عندهم des terrains وين يديروا centre de formation تاعهم ولا centre de regroupement تاعهم. هاد député هذا ولا هاد الناس على région هذا اللي راه هو responsable، علاش ما ضربش على JSK باش يكون عندها un centre؟ ها يكون عندها centre. حنا ما عندنا والو، وكما يقول بالقبيليه ايا خمن تناكل روح داك ناكل. تسمى نتايا واحد عايب تزيد تكمل عليه. Terrain هذا على انت جبتو باش نعطيه utilité publique؟ Terrain هذا جابوه JSK، هذا جابوه حناش الله يرحمه، جابوه، c'est le bien تاع la JSK، يديروا به واش يحبوا، يحبوا يزرعوا فيه البطاطا ما تسلهمش. غدوه حبيت تضرب على ال club تجيب ال club، تجيب ال club le plus grand club تاعك في la région تاعك في تيزي وزو، le plus grand club تاعك le plus titré، جيب له اضرب عليه كي يكون député ولا لا لا. ولا دوكا كي ما كانش تروح تزيد تطمع لي في ال terrain تاع JSK اللي جابوه الرجال، اللي جابوه موح شريف حناشي. والله العظيم غير عجب. الناس هي تجري، الناس هي تواسي les centres، الناس هي تواسي، وانتم JSK قعدوا كلوا فيها، قعدوا هاولي كل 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 كل. سلام.